وانت مخيم عليك كم يوم على ماكو خيون. العباد كان غير حطوا حذاي بيت حمود، حطيت بداري ذيك وحطوا حذاي من دون الوادم ولا زرعيت الجبيل. عليش؟ وظليت هسه بالضيع حالي. قلت هيك وهيك. ولا حشيشه. حشاشاتي بعيد، هم يلا اخذ الوادم شراكة، يجطون النص وياخذون النص بالحشيش. يا خطيه ظل العباس بدا زاد تاكل. كويره مثل شيء بيها مجال. هم كويره نعم الله. اي كان ما حد يمر علي. ونظمه وين ما كان على خالديه على كل مش يا تلقى تكان. كان عيب اجي للسوق دائما. العباس صدق بهالبت يوم. الله كريم. بس هو مو زين عيب تشوفه هو عادي عادي. لا. هذا اخوه ما يرضى يشوفه. لا والله. بالغنبل. إيه؟ نضغط عليه وعيب يجي يشوفه. لا. صلب هذا. هو علوي. كان اغسل باولاده يروح من جل يحش. تعالوا لي. عيب يضغط على ابنه. قال له خليه يولي ما شحيش عند واحد. هسه قلت لك تحسين. قلت له جاي يموت هذا كنت تضغط عليه. إيه؟ قال خلنا منه يولي. هذا شيء. صلب. شنو هذا؟ بس هو من دون بيت شو شغل. علم على بيت مهاوي. شو عيب من بيت مهاوي؟ لا خاف راحت ريحه. ريحه. بس بيت مهاوي ما يريد حتى كل من ما يريد. بعد انا ما عاد من بيت اللي خانمها امه. تعال اركب العباس تعال. تعال اركب جدي.